السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال الشرح ديال الموديل انتروديكسيون او سيونس ايكونوميك ولا انتروديكسيون ا ليكونومي بحال ديال الاس 1 الخاص بالباشلور ايكونومي بجميع التخصصات ديالو لي فيليير ديالو، وحتى ليسونس فوندامونتال في ليكونومي ولا لي زيتيديون اللي كيقراو في لو اس تي ولا الان سي جي ولا اللي كيقراو الماده ديال ليكونومي جينيرال. دونك في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله في هذه لابارتي رقم 2 غنشوفوا لا ديستانكسيون انتر ليكونومي بوزيتيف اي ليكونومي نورماتيف. دونك بالنسبه لي زابروش اللي كنخدموا بها في ليكونومي كنخدموا بجوج ديال الانواع ديال لي زابروش، كاينه لابروش بوزيتيف وكاينه لابروش نورماتيف. دونك حنايا نعرفوا بعد اول حاجه نعرفوا سي كوا ليكونومي بوزيتيف ولا لابروش بوزيتيف دو ليكونومي، و après نعرفوا سي كوا لابروش نورماتيف ولا ليكونومي نورماتيف ليكونومي، اي ديك الساعه غنديروا لا ديستينكسيون بيناتهم نعرفوا. دونك كما قلنا كاين عندنا ليكونومي بوزيتيف و ليكونومي نورماتيف. دونك نبداو بالليكونومي، والواحد هو ليكونومي بوزيتيف. دونك ليكونومي بوزيتيف، دونك سي كوا ليكونومي بوزيتيف. دونك انا مثلا بغيت نحلل واحد الظاهره اقتصاديه ولا بغيت ندرس شي حاجه في ليكونومي، ممكن اني نخدم بدو زابروش، اما ندير واحد لاناليز بوزيتيف ولا ابروش بوزيتيف، ولا نخدم واحد لابروش اللي هي نورماتيف ولا اناليز نورماتيف. دونك في ليكونومي بوزيتيف ولا لابروش بوزيتيف، هنايا لابروش بوزيتيف كونسيرن لي زيكسبليكاسيون اوبجيكتيف. يعني ملي كندير واحد لابروش بوزيتيف يعني كنعطي دي زيكسبليكاسيون اوبجيكتيف، دي زيكسبليكاسيون سيونتيفيك. يعني autrement dit في l'approche positive on explique l'économie telle qu'elle est. يعني كنفسروا ولا كندرسوا الاقتصاد كما هو. دونك هنا concerne les explications objectives aux scientifiques du fonctionnement de l'économie. Donc, c'est-à-dire dans l'approche positive, on explique, là, on explique l'économie ou la réalité économique, ou la réalité économique, الواقع اقتصادي تيل كيلي. يعني هاد لا رياليتي ايكونوميك كنشرحها كيف ما هي تيل كيلي. يعني في لابروش بوزيتيف كما قلت لكم كنعطيو دي زيكسبليكاسيون، شروحات، تحاليل. هاد الشروحات والتحاليل اللي كنعطيو كيكونوا شروحات اللي هو اوبجيكتيف، يعني شي حاجه اللي هي داكشي اللي كنشوفو. اي سيونتيفيك، انا كنعتمد على سيونس سيونتيفيك، يعني بعباره اخرى انني كنشرح الاقتصاد ولا كنشرح الواقع الاقتصادي ولا الظواهر الاقتصاديه اللي كنشوف كيف ما كنشوفهم كنشرحهم. يعني بعباره اخرى دون ليكونومي بوزيتيف on décrit la manière dont l'économie fonctionne effectivement. donc هذه فكره مهمه. donc dans l'économie positive on décrit ou la explique on décrit la manière dont l'économie fonctionne effectivement. يعني نعاود مرة أخرى باش تزيد تفهموا أكثر،
يعني فين كنقولوا ليكونومي بوزيتيف يعني انا كنوصف ولا كنحلل ولا كندرس الاقتصاد كيف ما كيتمشى، يعني الطريقه باش كيتمشى الاقتصاد حقيقيا كنوصفوها. دونك dans l'économie positive on décrit la manière dont l'économie fonctionne effectivement, ou là dans l'économie positive on décrit l'économie telle qu'elle est, ou là on décrit l'économie dans qu'elle fonctionne. Donc هادشي في l'approche positive. يعني مثلا نعطو اكزومبل في l'approche positive. exemple كنقولو le taux du chômage au Maroc est très élevé. هادي راه رياليتي ايكونوميك، يعني انا شرحت وقلت داكشي اللي كنشوف، كنوصف داكشي اللي كنقول ان معدل البطاله في المغرب مرتفع، ولا كنقولوا مثلا لو طو d'inflation est de 3% au Maroc. يعني المعدل ديال التضخم الانفلاسيون هو ارتفاع الاسعار، يعني الاسعار مرتفعه في المغرب 3%. دونك واش عطيت الشراء ديالي راه وصف داكشي اللي شفت، يعني درت لا ديسكريبسيون ديال لا رياليتي ليكونوميك تيل كيلي. هذا مثلا اكزومبل. شو دابا النوع الثاني اللي هو ليكونومي نورماتيف. دونك في ليكونومي نورماتيف العكس ديال ليكونومي بوزيتيف، يعني ما كنقول غنخدم واحد لابروش نورماتيف راه ما كنوصفش لا رياليتي الايكونوميك تيل كيلي، ولا كندرس الاقتصاد كما كنشوف ولا كيفاش كيتفونكسيونا. نو دون لابروش نورماتيف نو دون دي بريسكريبسيون دي ريكومونداسيون دي ميزير ا بروندر، يعني كنعطيو وصفات، كنعطيو ارشادات، كنعطيو حلول، كنعطيو شنو خاصو يدار. هذا هو ليكونومي نورماتيف. يعني ليكونومي نورماتيف هادوك لي زيكسبليكاسيون كيكونوا سوبجيكتيف ماشي اوبجيكتيف. يعني سوبجيكتيف يعني كنعطيو الراي ديالنا. دونك هذا concerne les explications مثلا نقول ماشي لي زيكسبليكاسيون نسموهم لي بريسكريبسيون، وصفات بريسكريبسيون، لي ريكومونداسيون الارشادات، لي سوليسيون، et les mesures، يعني les mesures à prendre. بازي يعني هادشي كله بازي les prescriptions, les recommandations, les solutions, les mesures à prendre basées sur des jugements personnels، يعني كيجيو من واحد لي جوجمون، واحد الحكم شخصي، basé sur des jugements personnels. Des jugements personnels. Données, les prescriptions, les recommandations, les bases sur données pour corriger la réalité économique. Donc هذا هو l'approche normative ولا l'économie normative. l'économie normative يعني كنعطيو ارشادات، كنعطيو حلول، كنعطيو شنو خاصو يدار، يعني شنو خاصنا نديرو باش نقدروا نصحوا الوضعيه الاقتصاديه. وكما قلت لكم هاد الارشادات والحلول وداكشي كيجيو من ديجيجمون بيرسونيل، يعني من احكام شخصيه، يعني واحد الاقتصادي كيعطي حلول. دونك بعباره اخرى on peut dire que l'économie normative fait des prescriptifs sur comment l'économie devrait fonctionner. Donc بعباره اخرى dans l'économie normative on donne des solutions, des solutions pour comment
l'économie devrait fonctionner. يعني كيفاش l'économie خاصو تفونكسيون، يعني dans des solutions. Donc exemple مثلا l'État doit augmenter les dépenses يعني نفقات les dépenses publiques pour relancer l'économie. هذا راه حل، يعني حل عطاه واحد الشخص قال لك ان الدوله خاصها تزيد في النفقات العموميه باش تقدر انها تحرك الاقتصاد. دونك هذا سوليسيون. يعني مثلا لا بنك سنترال، البنك المركزي doit baisser le taux d'intérêt. خاصو ينقص في لو طو دانتيغي، سعر الفائده. طو دانتيغي حتى هذا راه بريسكريبسيون، هذا ريكومونداسيون، هذا سوليسيون. كيفاش خاص ليكونومي يتمشى؟ دونك هذا هو ليكونومي نورماتيف. دونك دابا عرفنا شنو هو ليكونومي نورماتيف، عرفنا شنو هو ليكونومي بوزيتيف. قلنا بان ليكونومي نورماتيف هو اننا كنعطيو دي ديسكريبسيون، يعني وصف، كنعطيو تحاليل اكسبليكاسيون، كنعطيو دي زاناليز سور لا رياليتي ايكونوميك تيل كيل، يعني كنوصفو، كنحلو، كندرسو الاقتصاد كيف ما كنشوفوه. يعني كنقولوا هاد الحاجه كاينه، مثلا الانفلاسيون شحال كيتساوي، الشوماج شحال كيتساوي، كاينه ازمه اقتصاديه في البلاد، يعني كنديرو تحليل اللي هو اوبجيكتيف كنسموه. باغ كونطخ في ليكونومي نورماتيف لا، ليكونومي نورماتيف كنعطيو حلول، كنعطيو ارشادات، كنعطيو ميزير ا بروندر، كنعطيو بور كومون ليكونومي دوفري فونكسيون، كيفاش ليكونومي خاصو يكون. ياك ليكزومبل كيما عطيتكم ديال ان ليتا خاصو تزيد في لي ديبونس بيبليك، ولا لا بنك سنترال خاصو يزيد في سعر الفائده ولا ينقص سعر الفائده باش نحركوا الاقتصاد. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد لا بارتي هادي. الى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله. السلام عليكم.